ما شاء الله تبارك الله. هذه بردية الحماد ما بين قريات وطريف. ما شاء الله. والله عد 21/11/2021. ما شاء الله تبارك الله. برد سي. يا الله لك الحمد. الله يطرح البركة. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. على طريق ما بين قريات وطريف. شوفوا البرد، شوفوا البرد ما شاء الله.